شي قهيوات والله ما كنبغي نصور من الاخوان، والله ما كنبغي نقول لكم انا كنعدل قهوة مزيونه، القهوة كتطلع واعره، يا سلام ناضيه، داكشي واعر عند مقهى كلاسيكو، نشكر القهوة ونشكروا راسنا. عي محمد كيقول لي خاي سفيان، هاد القهوة هادي ما يمكنش ما تصورهاش، ما يمكنش ما تحركش انت لهاد القهوة هادي. خاي محمد خلينا نبيعو شي بلا ما نفضح راسي. سير اخي سفيان سير. لا قهوه. هادي مولاها عيتشوفها خي سليمان، عيقول هاد القهوة هادي واش مزيانه ولا ماشي مزيانه، حتى عاد يقول اخي سليمان صراحة ما عجب هذاك الشيء بصراحة. اخي سليمان تشراشر تشراشر اخي سليمان، الا ما بقاتش المعلقة الا من اللي حرك القهوة بلا ما تقول قهوة، ها قطرة واحدة ما كضربتش. شي بصحة الراحة اخي سليمان. وديك اللعيبة هيدا ضروري، شحال من واحد كيقول لي ماشي مزيانه كدارت الكاس، ضروري شوية ديال الموسيقى. يلا مرحبا بكم معنا مقهى كلاسيكو، الله يدير الخير.